السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. اليوم مع الجديد ديال ميركادونا، ما تنساوش البنات تشاركوا في القناة المتواضعه، الله يسهل عليكم ويسهل على وليداتكم يا ربي ويفرحكم الا فرحتوني ان شاء الله وشاركتوا في القناه، وان شاء الله الرحمن الرحيم نكبروا القناة باذن الله يا ربي وبالفضل ديالكم ان شاء الله. المهم البنات، كاين هاد البريطاس ديال ال pistache اللي جابوهم، الداخل راه كريم، انا كنت خديت هذاك النهار فيها 5 ديال البريطاس، الداخل فيها كريمة ديال ال pistache وفيها trozos ديال ال pistache، يعني هكا crujiente زوينة بحالها بحال تقريبا هذه ديال avellana. الا كنتو خديتوها هذه ديال avellana راه بحالها تقريبا، ما كاينش شي فرق، غير هذه يعني pistache والاخرى ديال avellana، ولكن هذه ديال ال pistache صراحة زوينة، واخا هما نفس الثمن ولكن زوينة صراحة، مذاقا زوينة. المهم اللي كتعجبها اللي كيعجبها المذاق ديال ال pistache صراحة راها زوينة. مهم ويا ربي يجيبوا لنا حتى الكريمة ديال ال pistache يعني في القريعات، صراحة كيبغيوها الدراري بزاف، وكنبغيو نعمروا بها الشوكولات دبي في الدار، نبغيو نديروها صراحة. مازال ما حتى شي tienda مازال ما دارتهاش الا كونسوم اللي كاينه فيها، ولكن القرعة صغيرة بزاف، غير صغيرة ودايره شي قريب 4 ديال الاورو، صراحة غالية بزاف. المهم البنات غادي نشوفوا الجديد ديال ميركادونا. المهم ها نتوما بقاو معايا البنات، غادي نوريكم واحد الجديد اخر حتى هو صراحة زوين. كاين هذا الشيء هذا choco ديال avellana زوين. ما عرفتش البنات واش نتوما في الميركادونا ديالكم قطعوا لكم هذيك الكريمة ديال avellana، كريمة ديال avellana راه ما بقاتش البنات، ما عرفتش علاش. المهم حتى هذا راه novedad، ها هو choco ديال avellana. ومن الجديد البنات كاين حتى هادو، ولكن صراحة مازال ما قريتش واش فيهم شي خيلاتينه ولا شي حاجة، مازال ما قريتهمش صراحة. سكر خرابي اول من الميت خيلاتينه، فيهم الخيلاتينه البنات، و100% غادي تكون فيهم الخيلاتينه de cerdo، 100% غادي تكون فيهم الخيلاتينه de cerdo. يعني ملي كيكتبوا غير خيلاتينه كتكون خيلاتينه de cerdo. حتى هذه وقيله، حتى هذه وقيله sí، حتى هذه 100%. انا ما كنتيقش واخا غير كيكتبوك خيلاتينا بوحدها ما كنتيقش، يعني 100% غتكون خيلاتينا de cerdo، 100%. المهم هذوك من الاحسن بنادم ما ياخذهمش، واخا هما كلينا فيهم حتى شبعنا يا ربي تسمح لنا. المهم جابوا هذا الخبز البنات حتى هو راه novedad، هذا داير اورو و13. Torrijas هادو البنات خصيصا الا بغيتو هكذا تقليوهم هكا في زويته هكذا، فهمتوا؟ توستيوهم مع زويته كيجيو زوينين البنات. هادو ديال compresas راهم دايرين فيهم التخفيض في ميركادونا من 2.95 اورو ردوهم غير ب 2.50 اورو، يعني تقريبا 50 سنتيم في كل وحده. يعني اللي بغات تاخذ 2 ولا 3 ولا باش يعني كيتقاموا عليها رخاص. وحتى هادو دايرين فيهم التخفيضات. كاين raro البنات تكون ميركادونا كدايره التخفيض، normalmente ميركادونا ما كديرش التخفيض. المهم البنات منين جيت من هاد الجهة غادي نهضر لكم على هاد الفيتامينات اللي كاينين هنايا. صراحة شنو غادي نقول لكم، راه ضروري خاصنا نبقاو ناخذوا هاد الفيتامينات، وضروري البنات خاصنا مرة نتهلاو في راسنا ونردوا البال لصحتنا ونردوا البال لماكلتنا. علاش؟ ما حدنا حنا كنكبروا في السن وحنا صراحة كنحسوا براسنا عيينا والله العظيم. واخا بنادم راه عيا في دماغه، ولكن داكشي راه كيرجع له على صحته. كما كتعرفوا الدراري والمسؤولية وهذا، كنبقاو حنا كما كنقولوا راه ما كنحسوش، ولكن غير هذوك الاعصاب مع وليداتنا والغواتات ومع الدراري ديال اليوم ما كيسمعوش ما كيتصنتوش. يعني صراحة الله يحسن العون ديال كل وحده. البنات هذا راه زوين بزاف، هذا البنات فيه فيتامينات، فيه كيحيد السخفه، كيحيد كيقوي لينا الضفران، كيطول الشعر، كيمنع التساقط، فيه بزاف ديال المنافع البنات. هذا ال cola de caballo صراحة راها زوينة البنات، زوينة بزاف. بالنسبة للبنات اللي كيعانيو من النسيان، قراني انايا قياس الخير بحالي انا كنحل الثلاجة ونبقى نقلب شنو خاصني نهز منها. البنات هذا راه كيقوي الذاكرة وزوين صراحة، وكنهضر عليه واحد السيد وبزاف البنات يعني كنشوفهم في التعاليق كيهضروا عليه زوين. وكاين حتى ديال النعاس، يعني اللي البنات اللي ما كينعسوش يعني وكيعانيو يعني من النعاس وكيفيقوا بزاف ديال المرات في النهار وهذا، راه كاين حتى ديال النعاس. ها هو. كاين هذا البنات، وكاين هذا، هاد الكومينات هادو. وبالنسبة للبنات الحاجة اخرى كنت بغيت نوريها لكم هي هذه. هذه البنات راه رحمه سيدي ربي، راه خاص ضروري هذه البنات تكون عند كل وحده. ما كنقولكمش خذوا ديال ميركادونا، ولكن تقدروا تاخذوها من اي بلاصة بغيتو. ولكن سبيرولينا صراحة راها جد مهمة للجسم ديالنا البنات. انا غادي ناخذها. صراحة انا كنت شريت وحده من pharmacien، ولكن دابا غادي ناخذ غير من ميركادونا. راه بحال بحال، كلشي راه بحال بحال، راه ما كاينش فرق بيناتهم. مهم سبيرولينا. مهم البنات شنو جيت نقول لكم، هذه بالنسبة للبنات اللي كتعاني من الضفران، كيتقصفوا لها الضفران والشعر ما كيطوالش وكيبقى يتقصف وهذا، هادو راه زوين. ها هو راه مكتوب فيه الشعر والضفران. هادو فيتامينات خاصين بالشعر والضفران البنات، هادو فيتامينات خاصين بالشعر والضفران. صافي بنات. المهم البنات خليوا لي التعاليق باش نهضر لكم على اي حاجة بغيتو، يعني شوفوا الموضوع اللي بغيتو تهضروا عليه والمواد اللي بغيتو وال productos اللي بغيتو تعرفوهم ونهضر لكم عليهم. صافي البنات. مهم ما تنساونيش البنات، الله يكبر بكم من التعاليق ديالكم الزوينة، وما تنساوش تبارطاجيو مع صحاباتكم، وما تنساوش تشاركوا في القناة اللي ما مشتركاش في القناة.